Glamour، صباح النور. نشارك معكم فيكم، كنشارك معكم كل شيء. بيتي كنحلم خير وسلام بماما و ça fait longtemps ما كنحلمش بها، وانا من الناس اللي قلت مثلا بين الناس تنقول يا ربي تجي نحلم بها، tu sais، وما كدوزي معها شوية ديال الوقت. المهم، ما بغيتش ندير live باش ما نبكيش، اذا ما غاديش نبكي اغلبور في story. وزعما يلاه مرضات وماتت، وزعما ديك الحرقات قلبي، وزعما كنقول حبابي وصحابي وداكشي، تنقول لهم كنت شوا، كنت شوا، كنت شوا، كنت شوا، كنقول لهم ما تقبلتش، ما تقبلتش. واحد l'ami ديالي تي مسكين بغا غير يتلف ليا، ami ديالي بغا غير يتلف ليا الوقت، بيديني هنا، زعما بيديني هنا وبيديني هنا، واقف معايا وقفه، وانا تنوقف على رجليا وكنشد قلبي هكا وكندير، عرفتي، الليل كله. bon، انا ما عرفتش راسي فرحانة ولا ماشي فرحانه، parce que انا من الناس اللي فاش كيمشيو نعسو كنبقى نقول يا ربي نحلم بماما، على الاقل كندوز معاها واحد الوقيته حتى في النعاس، فهمتي، زوينه، فهمتي، واخا تكون، ولكن هادي ما عرفتش واش زوينة ولا ما زويناش. المهم، مات وانا كنشد في قلبي وكنحك كنحك كنحك وكنقول تشويت شويت شويت. سبحان الله، ما عرفتش واش درت لها الصدقة البارح، اليوم بيتها معايا ولا اشنو. زعما كنقول شويت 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 شويت، ولا لا ما خصنيش نبكي. شدحت لكم. المهم، بغيت وزعما قلت لكم، كنقول لكم تشويت شويت، وقفوا، كنقول تشويت شويت شويت، ما قدرش ما قدرش، وكنطيح على رجليا ونوض وكنقول تشويت شويت، وتنقولها فين خليتيني، فين خليتيني يا اختي. ما عرفت شنو معنيتها مسكين. يا اختي، حنا اليتامى كندوز انا رمضان كحل زحل، ما نكذبش عليكم. كل عام كنقول رمضان غادي يجي زوين، مرضى كندوزو طاجة، ما كندوزوش، كندوزو طاجة وتندوزو ساكتة وتندوزو تالفة. سبحان الله، الله يرحمها ويرحم امواتنا كاملين اختي، وصبرنا كاملين، ولا عندها شي جرح بحال هذا يطيب ليها. فراسكم مرات، عرفتي البنات، بحق الله العلي العظيم، وهاد الصيام اللي في امي وهاد ليلة الجمعة، وانا الله يرحم امي، الا كنقول سبحان الله، الله عارف علاش حتى على اليتيم. والله كايش واحد القهر، الله لا يدير على شي حد، الله لا يدير على شي حد ولا يكتب على شي حد. يا اختي، قاصحة قاصحه. اش من مده ما باش بيت نوض نخدم. قاصحة قاصحه. كنتشوى كنتشوى كنتشوى. عمر فرحت اليتيم وما كتكمل، موت لأمو ولا يعيش بحال مسافر ديما، مسافر كينسي، مسافر ما باغيش يبان، كيبدا يضحك وهو ما ضحكش، كيبقى يبكي وهو ومحروق، كيبقى غادي جوال. والله انا بعدا ما عنديش باليزه حطيتها، مازال ما حطيت باليزتي، والله مازال ما حطيتها البنات. تفرح ما تتفرح ما تنفرح بها حاجه، ما كنقول لها واو، كلشي كنتفكر في امي. مرات كنقول لها من خليتيني، والله ما عرفتش. بغيت نشارك معكم هادشي، ما عرفتي البنات، بعض المرات الله يستر كنقول بحال تسطيت، كنجلس في البيت. والله الا كنجلس، وحق يمين الله الا كنجلس في هاد البيت، في هاد البلاصه، ونجلس نعاود ليها بحال كي كنعاود لكم دابا. ولا ما شتي ماما، مشيت وشريت ودرت، وما شتي ماما تلاقيت مع هذا، وكنحس بحال الروح ديالها كاينه في البيت وكتسمعني، وتبقى تنقول لها وانا ما تقوليش لي ندير عقلي وما انت بنادم، وتنبقى نعاود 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 نعاود، وتنصبح غد ليه وتنعس في الليل، وتنصبح غد ليه بحال vraiment كنت كنهضر معاها ولا. المهم انا ال deuil ديال ماما الله يرحمها كنحس براسي مازال ما درتوش. كوك عباد الله، شحال الناس كيعيطوا ليا. عطات لي صاحبتي حنان تبكي. فراسكم هاد السوشيال ميديا فيه بزاف نتاع الايجابيات فاش كتعرفي ليه ويدو، مو فيه السلبيات، فيه التابعه، فيه داك العين، فيه داكشي اللي كتعيشو معايا، mais فيه هاد الحب ديالكم فيه، فهمتوا؟ وانا بالفعل كنت محتاجه نهضر معكم نتوما، نعيش معكم هاد الاحساس نتوما، نقول لكم نتوما، لانه بزاف الميساجات وصلوني البارح كيقولوا لي ترحموا لي على امي، فيما يمكن هذاك glamour يا glamour. اللي شافني كنغوت يقول انا راه هبيله. بحال كذا كنهضر مع صحاباتي والله. شتي البنات، فاش تتبغي تشوفي والديك كتبقاي نهار كامل كتفكري فيهم، ولا يومين ولا 3 ايام، حتى كيجي واحد الليلة اللي كتلقاي تتحلمي بهم، وكنبقي كيتسناي فاش تكوني مركزه مع هذا الموضوع، بحال الا زعما بغيتي تلاقي مع شي حب جديد، واحد السعادة كتقولي اليوم غدا، اليوم غدا، mais هو ماشي حب جديد. يا ويلي، خصني نضل نخدم بهاد الكاميرا هكا. واو.